عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو تاع اليوم راح نبداو سلسلة تاع بيولوجي سيلولير كما طلبتوا مني في المنتدى. يعني بعد ما درت لكم هذاك التصويت كان اغلبكم طلب انه يكون شرح مفصل. راح ندير ان شاء الله شرح مفصل لكل كور في البيولوجي سيلولير. الى بقالنا الوقت وكملنا لي كور وصايي، راح ندير لكم ملخصات صغيره. اوكي زعما باش بعد ما تفهموا لي كور نديروا ملخصات. الا كان ما كاش راح نحطها لكم فقط يعني دي كور وصايي. اوكي قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ننزلوا في القناه، وتابعوا المنتدى لانني وليت مؤخرا دائما نشارك معكم صوالح اللي حنديرها في الفيديوهات القادمه. واذا كان ما لقيتوش المنتدى لازم تشوفوا الفيديو اللي حنخليه لكم في الديسكريبشن بوكس ولا يظهر لكم هنا. اي شوفوه باش تعرفوا المنتدى وين وتعرفوا قوائم التشغيل وين اللي راح ندير فيهم لا بيولوجي سيلولار. اوكي وخليونا نبداو. اول حاجه راح نبداو معاها واللي هي الانترودكسيون. اوكي l'introduction à la biologie cellulaire. اسمها اول حاجه لازم نعرفوها l'introduction et la définition de la biologie cellulaire. اوكي اول حاجه il était difficile pour les gens d'imaginer l'existence des organismes vivants trop petits pour être vus de croire qu'ils pouvaient pour attente à des hôtes de grande taille. اوكي هنا راني ما حش نقرا هذا الاسمو كامل، راح نركز لكم على الصوالح المهمه وصاي. اوكي نتوما راكم هنا تشوفوا فيها مكتوبه وتابعوا معايا وانا نشرح. اوكي كان صعيب il était difficile pour les gens. كان صعيب بزاف على الناس باش يتخيلوا وجود كائنات حيه صغيره بزاف، يعني ما يقدروش يشوفوها وما كانوش يعتقدوا انها يمكن انها تضر الانسان يوما ما. اوكي ماشي الانسان برك تضر الانسان، نقولوا هنا لوت لي زوت هما الاشخاص ولا نو لي زيتر فيفون اللي يستضيفوا هاد الميكرو اورغانيزم. اوكي هنا راح نشرحها لكم في هذا الكوان. هنا عندنا لوت وهنا عندنا ميكرو اورغانيزم. اوكي اسمها هذا الميكرو اورغانيزم هو اللي يجي في لوت، هذا اللي يستقبلوا. هنا يسمى الميكرو اورغانيزم يجينا على لوت كوم لي بارازيت. اوكي اون بلوس كما قلنا الجسم المستقبل بشكل عام ونراهي de manière générale l'existence de micro-organismes a été nue jusqu'à حتى وين كان اصلا ما كانش وجود هذا الكائنات الحيه. ما كان رفض تام من الانسان انه ما كانش كاينه كائنات حيه دقيقه. ما كان الانسان رافض كاينه كائنات حيه حتى 1677 لما ظهر لنا واسمه أنتوني فان ليونهوك. هذا العالم اللي زاد في 1632 ومات في 1727. في 1677 هو اللي خرج لنا كاينه دي ميكرو اورغانيزم. ما كان هو اول شخص اللي خرج لنا لي ميكرو اورغانيزم، وكان اصلا ما عندوش فكره وما عندوش معلومه، ولكن هذا خلاه يعرف لي ميكرو اورغانيزم بالفضول نتاعو. Patience, la grande patience ou la grande curiosité. اسمها بفضول الفضول نتاعو والصبر نتاعو خلاه يعرف كاينه دي ميكرو اورغانيزم ولا دي سيلول صغار. اوكي هو قدر يشوف هاد لي ميكرو اورغانيزم بهذيك لو غروسيسمون تاع 300 فوا 300. هنا راكم درتوها في تي بي تاع بيولوجي سيلولير. تسمى كي تكون واحد تشوفوا بميكروسكوب تشوفوا فوا 10 فوا 40 فوا 100. كاينه فوا 300 هذه اللي شاف بها أنطونيو فان ليونهوك. اوكي هذا هو اللي شاف بها طبعا. وهذه الحاجه اللي شاف بها ماشي كيما الميكروسكوب اللي رانا نخدموا بهم دروك، نو كيما لي ميكروسكوب لي زونسيان ميكروسكوب اسمها القدم. كاين مجهر بسيط جدا اللي تكون فيه عدسه صغيره وتكون سفيريك كرويه. اوكي وهذا أنطونيو فان ليونهوك قام بوصف العالم فوالا décrivait un tout nouveau monde. تسمى وصف عالم جديد ظهر. تسمى ما كانوش كاينين عارفينه invisible فوالا كي انفيزيبل. اسمها ما كانوش عارفينه وما كانش اصلا غير مرئي، بما في ذلك لي شوز اللي تكون animalcule لي كيما لي بكتيري لي بروتوزوير اكسيتيرا. اوكي
Voilà, qui m'a نعرفوها reconnue maintenant comme les bactéries et les protozoaires. Dans les mobilités, ومن بعد في 1665 ظهر روبرت هوك اللي زاد لنا في 1635 ومات في 1703. هذا بعدها جاء وهو اللي دار اطلق الاسم على الخلية. دوكا مع الوقت راح تزيدوا معلوماتكم. اوكي، روبرت هوك هذا جاب ميكروسكوب اللي اخترعه غاليلي، اسمه غاليلي هو اللي دار الميكروسكوب هذا اللي خدم به روبرت هوك. اوكي راكم معايا؟ ومن بعد شاف به ولا دار به معاينه ولا ملاحظه لا بروميير فوا دو لا سيلول كي ان شانتيون دو لياج. هو قلنا اللي دار هاد لوبسيرفاسيون هو اللي دار لوبسيرفاسيون اول اوبسيرفاسيون لا سيلول في ان شانتيون دو لياج. سما راح جاب فلين، اللياج هو الفلين، وراح دار له واحد العكوب وشافها في الميكروسكوب باش يعرف الفواصل هذيك تاع الوسم. اوكي، ومن بعد مع الوقت ولا الميكروسكوب تدريجيا ولا احد التقنيات الرئيسيه لدراسه الاشياء الحيه، l'étude du matière vivant et permettront هنا بعد 3 سياكل، بعد 3 عقود باش ولا عندنا لا نيسونس دو لا بيولوجي سيلولير. اوكي، تسمى بعد هاد الدراسات وبعد هاد كامل هاد الصوالح اللي كانوا يشوفوا فيها بعدها ب3 قرون باش ظهرت لنا لا بيولوجي سيلولير ولا بيولوجيا الخليه في 1955. اوكي، لا بيولوجي جينيرال موش هي بيوز ولوغوس. اوكي، بيوس هي الفيفون ولوغوس هو ليتود، تسمى ليتود تاع لتر فيفون، تسمى دراسة العلم الحي. اوكي، pour objet l'étude des êtres vivants، تسمى باش يدرس الكائنات الحية. pour la biologie cellulaire باش يدرس البيولوجي الخلية ولا لا سيتولوجي. اوكي، comme هاد لو مو composé de 2 racines différents. Cyto هي la cellule ولوغوس هو l'étude، تسمى l'étude تاع la cellule. اوكي، et défini comme l'étude des cellules et des organites qui les renfermant. اوكي، هنا الدراسه هذه واش معناتها باش تفهموا اكثر؟ هنا السيتولوجي ولا لا بيولوجي سيلولير واش معناتها؟ هي دراسه الخلايا ودراسه لي زورغانيت كي اللي مكونه، دراسه العضيات المكونه للخلايا. اوكي، il s'agit d'étudier la morphologie. اسمها لا بيولوجي سيلولير ولا لا سيتولوجي تدرس لا مورفولوجي، تدرس لا بيوشيمي، تدرس لا فيزيولوجي دي سيلول. اوكي، لا مورفولوجي هي البنيه، البيوشيمي هي الكيمياء الحيويه. اوكي، نتاع هذيك لا سيلول، وتدرس لا فيزيولوجي هو العلم اللي يدرس الوظائف، تسمى تدرس وظائف نتاع الخلايا. اوكي، autrement dit اسمها بمعنى اخر معناها s'agit comprendre les phénomènes et les mécanismes qui assurant la vie. ونقدروا نفهموا هاد لا بيولوجي سيلولير، نقدروا نفهموا بها لي فينومين الظواهر، نقدروا نفهموا بها الاليات اللي تمشي بها الحياه. اوكي، فوالا كانت هذه طويله، الفيديو طويله بزاف، ان شاء الله تكونوا فهمتوها. راح نديرها على مقاطع باش تقدروا تفهموا اكثر. ونكونوا بهذا وصلنا لنهايه الفيديو. الا كان عندكم اي جزء ما كنتوش فاهمينه خليوا لي تعليق اسفل الفيديو. الا كانت عندكم كلمه ولا شافصه خليوا لي تعليق اسفل الفيديو. بارطاجيو هذا الفيديو مع اصدقائكم باش كامل الناس تعرف واش هي لا بيولوجي سيلولير، كيفاش حتى ديكوفريو لا بيولوجي سيلولير. اوكي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.